اللي عنده شخص من العائله برا خصو يعاون ولدي برا، خصو يعاونني، بنتي برا. قبل من ولدي برا خصو يعاونني. Déjà la pression اللي كيمشي به هذاك الانسان لبرا، ما مسموحش لك انك ما تنجحش. Donc هذا ضغط كبير. Donc هذاك مشى لبرا. تغربتي وسير قضي. بين ليا. Donc صافي، مشيتي لبرا، بحال مشيتي غادي تلقى كل شيء واجد، كل شيء طايح، كل شيء موجود. ف déjà ما عندوش الحق في انه ما ينجحش. Donc la pression اللي كيمشي هازه معاه كبيرة بزاف. هذه الحاجة الاولى. رقم جوج، الناس كتخدم بزاف، الناس ما كتستراحش باش تقدر تعيش واحد المستوى ديال الحياه. En plus كتلقى عنده عائلة كيصيفط لها هنايا، فكاين واحد la pression كبيرة بزاف. كاينه حاجة واحدة اخرى، هي ان malheureusement الناس اللي هنا كيولي كيختازل هذاك اللي كيعيش برا، كيختازلو في الجيب ديالو. كنولي كنشوف هذاك صافي راه حياته زوينه، راه كلشي عنده مقاد. خصو يعاوني. اشنو غتجيب ليا واشنو غتعاوني؟ يعني كنوليو كنركزوا مع اشنو غيجيبوا في الداخل ديال الشنطة ديالهم اكثر ما كنركزوا على اش هز معاه في قلبه هو. انا ما عندي ما ندير بداك الشيء اللي في قلبك ولا باش كتحس ولا المشاكل ديالك. انا حل الباليزه نشوف شنو جبتي لي. ولا علاش ما صيفطتيش ليا؟ ولا علاش ما صيفطتيش؟ انا قلت لك انا مريض، انا قلت لك انا محتاج، عاون خوك، عاون اختك. تماما.